حوارنا مع الاستاذ طارق عامر رئيس البنك الاهلي المصري ورئيس اتحاد بنوك مصر عن اوضاع مصر الاقتصاديه الان. استاذ طارق، يعني حضرتك ذكرت مجموعه من المعوقات، ولكن في معوق انا اشعر ان هو قد يكون السبب او من الاسباب الرئيسيه محاكمات رجال الاعمال. ادي حاجه. تاني حاجه الايدي المرتعشه في البنوك. تاني حاجه ان كل رؤساء البنوك دلوقتي خايفين يمضوا على ورقه والا ان هم يتعرضوا في البلد كلها، بس احنا بنتكلم على البنوك اللي هي الجهه اللي دايما يعني زي ما بيقولوا الباك بون، العمود الفقري بتاع الاقتصاد المصري. الاتهامات العديده التي توجه من رؤساء البنوك في كبريات الصحف القوميه دون ان يكون هناك مستند وغيرها. يعني انا بقول القوميه لانه القوميه المفروض تكون اكثر يعني الدقه في امورها، ولكن ده بيتقال في صحف كبيره انه رؤساء البنوك ساعدت على تهريب اموال جمال مبارك وساعدت على تهريب اموال عدد كبير جدا من اعضاء النظام السابق، بالاضافه الى حاله من حالات الترقب والانتظار حتى يستقر الوضع السياسي النهائي. كل هذه الامور تعليق حضرتك عليها ايه في عجاله، لان احنا عندنا اسئله كثيره جدا. احنا في ظروف غير عاديه يعني، واحنا متفاهمين الاوضاع دي، لكن الفتره دي عشان احنا نقدر نتحرك المهم جدا ان احنا يعني طبعا ما نلقيش الاتهامات جزافا، لان اللي بيدفع الثمن هو البلد. يعني احنا لو شاورنا سمعه مؤسسه او شخص اقصى حاجه هو هيحصل له هو يفقد وظيفته، لكن البلد هتخسر كتير، لان مناخ الثقه اللي موجود انه يعني اعتقد ما بقاش في ناس كتير في مصر يعني مش بنسمع يعني الاعلام بيتكلم عن الناس الكويسين يعني مش هو ده المهم، مش المهم اللي هو المدح في الناس، لكن احنا عايزين نقول للمستثمرين في مصر وفي الخارج ان في ثقه. وهي دي مشكلتنا بصراحه من زمان، يعني مشكله نظم الحكم على مدى عصور من 52 ان دايما التشكيك في المواطن. يعني وانا ده رايي لان انا اشتغلت في العمل الحكومي وشفته، دايما شاكين في الناس، دايما شاكين في الشخص، بندير بالشك الى ان يثبت العكس، فبالتالي مقيدين امكانيات الدوله على الاطلاق، يعني مقيدين الدوله، مقيدين الناس، مقيدين القدره على الابتكار وعلى اتخاذ القرار. هي دي مشكلتنا الرئيسيه. مشكلتنا الرئيسيه احنا يعني عملنا ثوره، لكن الثوره دي زي يكون اللي هي بتفتح قدامنا سكه. إن ما كناش نستغل السكه دي يبقى احنا ما استفدناش منها. الثوره غير نظام الحكم. عاده المشكله في اداره العمل الاقتصادي كانت في الفترات اللي فاتت ان السلطه مركزه مع رئيس الجمهوريه، هو الامر الناهي وهو الفرعون يعني حقيقه. كلنا بنخاف منه طبعا، كلنا بنخاف من بطش السلطه على مدى العصور، من اول عبد الناصر لغايه بنخاف من السلطه جدا. وما فيش حد عادي ياخد قرار لان السلطه كلها في ايد الرئيس، وفي نفس الوقت الناس المفروض تعمل الشغل ما في ايدهاش سلطه، حتى الوزير كان يطلع يقول لك بتوجيهات الرئيس، فالبلد كلها مقوده ومكبله. نظام الحكم مستمر هو مع تغيير الاشخاص، يعني نفس الموديل نفس النمط. الثوره دي هي بقى بدنا نغير هذا النمط، عشان كده ما رحت في مؤتمر حوار الوطني قلت لا ما تجيبولناش بقى نفس الناس اللي اتربت واتشكلت على النظم السلطويه والطاعه العمياء تيجي تشكل لنا الدستور بتاع المستقبل. احنا
الشعب عايز مصر تانية خالص، عايز يتكلم، لا عايز مصر جديدة تانية خالص، اللي هي يعني يستعيد فيها نفسه وحقه في الحياة وحقوقه وحريته وعدم تهديده. يعني فبالتالي ازاي ننطلق اقتصاديا وكل شخص مهدد. في الفترة اللي فاتت دي كمان زيادة 40 بلاغ من النائب العام، معظمها غير موقعين، محدش عارف ده مين. كل واحد عايز ينتقم من حد يشوه سمعته. النائب العام يبتدي يحقق، اول ما يبتدي يحقق والنائب الاداري يتحقق والرقابه الاداريه تحقق، اي مسؤول في وظيفته يوقف يتشل مش هياخد قرار تاني. طب يبقى احنا بنهد في البلد. احنا بقى عايزين نغير الفكر ده خالص عشان يبقى في ثوره حقيقيه في مصر، عشان ننطلق بقى الانطلاقه الاقتصاديه ونحدث مصر. في مسؤوليه. انا قلت في مؤتمر الفقرات احنا في مؤسسات بالكامل في مصر محتاجين نعيد النظر فيها وفي توجهاتها واسلوب عملها. لان احنا مخوفين الشعب المصري. الشعب المصري شعب محترم. انا عملت كده في البنك، انا بتكلم عن خبره، انا اشتغلت كده في البنك الاهلي، لما جيت البنك الاهلي لقيته بينحدر بسرعه. ليه؟ ده السبب الرئيسي، ان الشخص فيه مشكوك فيه محطوط على رقبته سلطات اجهزه رقابيه متعدده، يغلط اي غلطه ينتهي مستقبله، اي غلطه مهما كانت صغيره. لا احنا عايزين نشتغل ونغلط. وعايزين نغلط وعايزين نعمل غير غلط. والامم اللي اتقدمت مثل الولايات المتحده هم بيجرب. وعايزين اجهزه رقابيه تيجي تشجعنا على اتخاذ القرار. يعني عايزين حتى الجهاز المركزي المحاسبات والاجهزه دي، الاجهزه دي اتعودت على، وانا مش بلومهم، لكن الفكر اللي اتحط من مؤسسات الدوله انه اصطياد الاخطاء. لا انا مش بدور للناس على الخطا، انا عايز ادفع الناس على العمل والانطلاق. طيب وهو دي الثوره الحقيقيه. دلوقتي رجال الاعمال ومحاكماتهم، رؤساء البنوك والالقاء الاتهامات عليهم، ده ما توقفش فورا مش مع كلامنا او انتهى بشكل عادي. حضرتك هنسجن المستثمر. مين تاني يستثمر في مصر؟ مفيش في العالم حاجه اسمها مستثمر يسجن ولا مصرفي يسجن الا لو ثبت ان هو حرام يسجن ويقطع رقبته. بتدرس حاليا ان لكن انا هقعد ساكت في الجميع الى ان يطلع لي واحد حرامي وافضل موقف الدنيا، ما ينفعش. طبعا ده مخوف ناس. احنا في البنك الاهلي وانا فكرت من شهرين كده، طب احنا نفضل واقفين ما نشتغلش ولا هنشتغل؟ طب البلد واقفه، طب انا بخاف من المساءلات. قلت خلاص الواحد يعتبر نفسه رايح حرب وهيموت، واللي يحصل يحصل، بدل ما هو قاعد في منصبه يبقى لازم يعمل وخلاص، ويبقى عمليه انتحاريه. لكن ما ينفعش انه مش كل الناس هتعمل عمليه انتحاريه. احنا عايزين نخلق مناخ يدي كل الانسان، اي انسان، القدره ان هو ينطلق للامام. طبعا ده احنا منتظرينه مع النظم السياسيه الجديده اللي هيتم تحقيقها البرلمان الجديد. وعشان كده يعني انا بدعو المثقفين بتوع مصر والطبقات المتوسطه والمتعلمه انها تشارك بايجابيه في العمل البرلماني في الفتره القادمه، لان البرلمان في المستقبل انا شايفه هيبقى اهم اداه، يا اما هيساعد البلد تنطلق يا اما هيفضل يقعد يسائل ويحقق مع كل واحد والبلد هتقف. انا ما فيش شطاره ان انا اقعد احاسب في الناس واقف كل حاجه. انت مع لان في الاخر الناس عايزه تعيش. انت مع تاجيل الانتخابات ام اجراء الانتخابات في توقيتها المقرر؟ انا سمعت معظم الناس ورحت في الحوارات وشفت الجرايد، كل الناس عايزه الدستور الاول. هو منطقي، لان احنا عايزين نعرف الاول احنا فكرنا في العمل ومستقبل مصر عايزين منه ايه. وعلى فكره عشان الدستور يتعمل لازم الاقتصاديين وخبرات مصر اللي في العالم كله تيجي وتشارك معانا. عندنا خبرات كبار قوي. ولازم يبقى في رئيس جمهوريه. في رئيس جمهوريه، وانا عكس الناس ما بتقول في الصحف بتاعنا رئيس جمهوريه بقى المره دي احنا هنكتفه ما يبقاش عنده قدره يعمل حاجه انه ما يتنفذش. انا رايي مختلف بقى، انا رايي في الفتره دي احنا عايزين رئيس قوي عايزين رئيس يعني احنا ننتخبه والحزب، بس مش عايز ننتخبه كل يوم. يعني احنا في مصر عايزين ننتخب كل يوم ونجدد الشرعيه كل يوم. لا احنا زي ما قلنا دكتور عصام شرف ادوا الحكومه فرصه تشتغل. يعني في ناس كتير بتهاجم الحكومه، وانا يمكن دفعت مره في جورنال قالوا لي انا مش عايز في الحكومه، يعني انا راجل مصرفي قالوا لي انت مفلول النظام. هذا الهت
يعني ما اولا يعني غلط وسيء ومش مصلحه الدوله. احنا كنا بنعاني من انا بقول ليه خلينا مع الحكومه انه احنا محتاجين ننتظم. وبعدين هو الشعب المصري النهارده لو اشتغل ما الحكومه هتنجح. ولو جبنا حكومه من السويد والشعب ما اشتغلش ما الحكومه مش هتنجح. يعني احنا كل المطلوب النهارده كل واحد عارف هو مطلوب منه يعمل ايه. انا النهارده بشتغل في شغلتي عارف مطلوب مني اعملها مش مستني حد يقول لي اعملها. ومش هقول الحكومه فيها ما عملتليش. بصراحه الحاجه الوحيده اللي الحكومه عملتها وكانت جيده جدا ان جم ادونا الثقه وجددوا شرايطنا وقالوا احنا يا جماعه بنثق فيكم انتوا شرفاء انتوا انجزتوا كملوا. اعتقد ان الحكومه والمجلس العسكري ومنطلقي شخصيا من الاهل. لكن احنا عايزين يعني نمشي ورا الحكومه عشان نعبر الظروف دي. يعني لكن احنا 80 مليون كل عايز يديك مصر كل يوم ما ينفعش. في سلوك معين يعني في انضباط. كل واحد ليه شغلته. انا كنت في البنك الاهلي في المحله الكبرى امبارح وبعدين انت عارف الاضطرابات المظاهرات حصلت وعملنا شويه تغييرات عشان نستوعب يعني زعل الناس ولو اني ما كنتش مقتنع بيه حقيقه لكن عشان نعبر الازمه. قالوا لي التكنولوجيا عندنا سيستمز بقت مش شغاله اليومين دول وقعوا. قلت لهم طب ما انتوا قعدتوا تهاجموا الراجل الهندي وهو ماشي. يا جماعه سيبوا الاداره تدير. كل واحد عايز يدير. انا النهارده عندي يعني انت مع اطلاق الحريه للاداره لحين حدوث نتائج المحاسبه عليها. انا بجيب مدير عندي اعينه واقول له انا عندي ثقه فيك انك محترم بعد ما بسال عليه كويس وعندي ثقه في خبرتك وبديله صحيح يشتغل. لكن ما اقعدش كل يوم اقول له تعالى انت عملت ايه؟ يعني الثقه واشكك فيه. استعاده الثقه مره اخرى يعني والاداره ومحاسبه الاداره. دي امور لازم تتم فورا علشان نبدا نخلي الناس تتحرك لقدام. دي حاجه هتاخد وقت. احنا نغير الثقافه اللي عندنا. ثقافه ان احنا على طول شاكين في كل واحد وعلى طول ان احنا عمالين وبعدين مستعجلين على النتائج. عندنا مشاكل هيكليه قديمه هتاخد وقت. يعني البطاله مش هنقدر نحلها في يوم وليله ولا في سنه ولا اتنين. على فكره اسبانيا مش عايزينها تزيد. مش عايزينها تزيد. بالظبط. طب حضرتك قلت ان الحكومه لابد ان يعني انا وزاره الماليه النهارده مثلا وزاره الماليه النهارده لو بصيتي للموازنه بتاعت الدوله عنده ايه؟ الناتج القومي عنده 240 مليار. انا عندي شويه ارقام. عنده 260 110 مليار دعم من 260 85 مليار اجور و70 مليار فوائد دين. طب هو هيدير ايه؟ يعني هنبتدي بقى نغير اسلوب الاصلاح. ازاي؟ اقول لحضرتك بقى. اما نيجي احنا بنتكلم بقى ايه؟ لازم نعيد النظر في الدعم. دعم البوتاجاز بينزل ب 2 جنيه وبيوصل للمستهلك ب 8 جنيه و10 و15 25 جنيه. مين اللي بياخد الفرق؟ الوسطاء. كم مليار بيروحوا على الدوله؟ كتير من دول. البنك الاهلي والبنوك الثانيه بترفع اعتمادات البوتاجاز ونقعد نوفر عمله اجنبيه عشان نجيب البوتاجاز بمئات الملايين عشان في الاخر يقع في جيوب الوسطاء. هل ده معقول؟ لا طبعا مش معقول. لما انا بجيب حكومه منتخبه وشرعيه عشان كده بقى لازم اديها السبورت بتاع الدعم كشعب. اسيبها تعمل حاجه وتعمل عمليه جراحيه. الشعب اختار الدكتور عصام شرف فقط. كويس. لم يختار باقي اعضاء الحكومه. لا ما هو بيسيبوا له هو بقى يختارهم. بعضهم تم اختياره بواسطته وبعضهم ورثهم. بس هو ممكن يغير لما يحب. لكن انا عايز اقول ايه؟ انا اديله سبورت عشان يعمل لي عمليه جراحيه. احنا عندنا مشاكل هيكليه. المشاكل دي عايزه قرارات صعبه. في ظل نظام سياسي مكروه ما يقدرش ينفذ العمليات الصعبه زي النظام السابق، فكان يعمل ايه؟ مسكنات. لكن انا بقى راجل عارف ان انا جاي وانا عايز اخدم بلدي وشايف الصح ان انا اعمل عمليه جراحيه هتتعب الناس سنتين ثلاثه بس هنعدي، يبقى الناس لازم تدعمني.